بسم الله. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي احسن حال. اليوم جبت لكم السيجار اللي خفيف على اليد، voilà، ويجي بزاف شباب، والمقادير تاعو تاني خفاف، كامل متواجدين في كل مطبخ. voilà، هكذا مع قهوة حليب مع الحشيه، خفيف ليه ليه كيما يكون عندك والو، هكذا ليه ليه توجديه، المكون تاعو كامل متواجدين في المطبخ. voilà، ما راح يكلفك والو، ما راح تزيدي تشري والو. هنايا هاوليكم السيجار تاعنا، انا هنايا خدمته شوية شكل مختلف، هو المقادير نفس الشيء نفس السيجار، voilà، برك خدمته هكذا مختلف. وشوفوا الزيت كان يطيب فيه، راني حاطه الزيت شوية برك، مانيش معوماته بالزيت باش يجيني السيجار تاعي ناشف. وشوفوا راني منقصه للنار كاع واش كاين هكذا باش السيجار تاعي يطيب لي مليح ويجي ناشف، ما يجيناش مزيت. voilà، ما يشربناش الزيت. شوفوا هاوليكم بعد ما طاب، شوفوا كيفاش يبان ناشف معنا، كشغل ما طابش في الزيت، كشغل طاب في ال four. شوفوا شحال ناشف معنا، شوفوا شحال ناشف معنا، كشغل طاب في ال four، شغل ما طابش في الزيت. علاه؟ ما كثرتلوش الزيت. voilà، ونقصت له خليته حتى اللي طاب. voilà، نقصت له خليته حتى اللي طاب باش قلبته حتى كيطيب باش نقلبو على الجهة الاخرى. voilà، شوفوا شحال ناشف معانا، شوفوا شحال ناشف معانا، وريحه القارص وريحه القشور تاع القارص والتينه راهم فيه يفوحوا، واش نقول لكم، ريحته راهي هايلة. voilà، انا هنا بعد ما كلاو الدراري وكامل وبقى لي، حطيته هكذا في ال porte-manger، نحطو في la glace ونخليه الوقت اللي نكون عيانه ولا ما نلحقش نخدم ولا ما نلحقش. voilà، هكذا مع الحشيه نلقاه واجد. voilà، راح لي هنا المقطع تاع الفيديو كي كنت نخدم فيه، هذاك اللي راح نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف، راح نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف، ولا ما فهمتوش قولوا لي. voilà، ما كاش مشكل، ان شاء الله يعجبكم. وبالنسبة للشكل هذا انايا كورته normal ودرت الشكل هذا، الخطوط هذو بالموس، هذو الخطوط درتهم له بالموس. ان شاء الله يعجبكم، شهيتكم في الجنة ومع السلامة.